السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الجميع بخير. جبت لكم سيرفرات IPTV مجاني وتشتغل على النت البطيء وتشتغل على هذا ال live player مشغل او على ال VLC او على غير برنامج يدعم IPTV مثل هذا. هسه راح نكون الطريقة، نجيب اي server، راح نسوي له copy paste لان السيرفرات تجي تنسخ ال server الاول، القناة الاولى، وترجع على هذا البرنامج، تضغط على زائد الفوق وتنسخ الرابط، تعطيه edit، وراح يشتغل عندك هنا القناة. حاليا انتهت اللعبة مالت العين وكوريا فازت عليه 2-1. او تفتح ال server بال IPTV، تضغط على الاعدادات، تجي هنا تضغط على هذا الرابط او الخانة العفو، هاي كلها سيرفرات، تخلي هنا ال server وتعطيه لصق وراح يشتغل عندك. او على هذا البرنامج تفتحه، تسحب من اليمين الى اليسار وراح يطلع لك الزائد، هم تخلي ال server وتعطيه open وراح يشتغل عندك. ان شاء الله شرح واضح. تقبلوا تحياتي، اخوكم سعد السعدي.